سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. صحة عيدكم. على بالي راهي retard بزاف، mais الله غالب، كل واحد وظروفه، وانا واحدة من الناس نحب ندير les vidéos قد ما نقدر، mais des fois تفوت عليا ايامات ما نقدرش ندير فيهم حتى حاجة من الوقت ولا من المجهود ولا l'essentiel. جيتكم اليوم باش نحكوا شوية على الفترة تاع العيد ولا على أيامات العيد كيفاش فاتوا. فاتوا بين راكم على بالكم التوجاد تاع الكاطو قبل العيد. بالنسبة لي أنا درت غير زوج أنواع برك، درت شوية تاع صبلي هذا اللي راح تشوفوه في اخر الفيديو، حشيتو ب la crème. كاين واحد la crème beurre تتباع واجدة تهبل، كان لقيت les photos تاعها درك نحطها لكم هنا في الفيديو. Sinon انا نسيت ما صورتهاش، mais normalement تتباع partout، اللي في Alger تلقوهم عند DB Store. درت الشكل هذا تاع ال cœur، نموت على الشكل هذا، عندي سنوات وانا ندير غير ال cœur، كل عام نديرو الصابلي هذا تاع ال cœur ويجي بنين يهبل ويموتوا عليه في الدار. يموتوا عليه خالاتي، ولاد خالاتي، الكل كل كل يموتوا عليه ويحبوه، donc انا نديرو هكا كل عام. شكله يجي يهبل و en plus كيما قلت لكم حشيتو بال crème beurre هذيك اللي تجي واجدة، sinon تقدروا تخدموها في الدار. اللي تحب نحط لها الوصفة نديرها لها في les commentaires. درت البنيون زينتو بالشكل هذا، هذو les fleurs كيف كيف يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الكاطو. زينتهم بالشكل هذا. شوفوا العيد هذا ما شريت والو، هكا لوازم تاع الحلويات كانوا عندي déjà حوايج باقين لي من العيد الصغير. كيما تعرفوا العيد الكبير راهو عيد تاع اللحم، donc هذه رايح اللي يدير ماشي الناس الكل دير الحلويات، انا درت واش بقى لي. انا الحق كل عام لازم ندير حلويات، mais واش بقى درت به normal، ما عييتش روحي وما شريتش والو à part ال chocolat وشوية وقيل تاع sucre glace، l'essentiel هكا حاجة خفيفة. كيما راكم تشوفوا même l'organza ما كانش. وشرينا هذا شوية هكا les boîtes هذوك اللي يتباعوا واجدين تاع الغريبة، وماما دارت لنا المقروض تاعها يجي يهبل بنين يهبل. وهذه هي كانت الصباح كيفاش فات تاع العيد تاعنا، شربنا حليبنا ومن بعد وقفنا نوجدو الغدا تاعنا. دارت لنا ماما الكسرة تاعها تاع الكوشة كيما كل عام ديرها لنا ماما وتوجدها لنا الصباح كي تنوض directement نحطوها طيب، ومن بعد نبدو نديرو الشوا تاعنا بين كبده وشوية لحم شوية قلب. بالنسبة لريان اختي ما تاكل والو، تاكل غير سكالوب. بابا كيما تعرفوا مريضه شوية كيف كيف ما ياكلش حتى لحوم، اي نوع من انواع اللحوم، حتى escalope des fois ما ياكلوش، donc ندير له شوية نشوي له شوية تاع les escalopes mais نديروه sans sel، ونديرو شوية تاع السلطة مشوية ومع شوية تاع les sauces et tout. كنا شرينا déjà شوية تاع les steaks كيف كيف. الريان اختي ما تاكلش الكبده، donc تولي ماما وبابا يعوضوها ب les escalopes، يشوها شوية ستيك ونشوو هكا وهكا. دارت لنا ماما كيف كيف المخيطو جا يهبل. شوينا وحطينا هذيك الطابلة تاعنا، ربي يديمها علينا نعمة إن شاء الله، ويديمها ليكم نعمة ويحفظها من الزوال يا رب العالمين. وشرينا هذوك les sauces تاع الكاتشب و sauce samouraï، وكم تعرفوا حاجة نحو كيما تعرفوا اللحوم يجوا شوية شايحين وحنا نحبوا حاجة شوية تطري على القلب، donc نديرو شوية تاع les sauces هذوك نشوفهم واجدين، ولا تحبي ديريهم في الدار، كل واحد كيفاش يحب. ليلة العيد بعد ما كملنا ونظفنا ودرنا كلش، حكمت روحي يا اختي، درت skin care تاعي، بديت هذا الروتين جديد. نحيت كلش، وجهي يرجع في حالة sensible يتقشر، donc حبست الروتين تاعي القديم كامل وبديت وشريت روتين جديد باش نجربو ان شاء الله ونعطيكم. نقول لكم واش المليح واللي ماهوش مليح. ما زلت لحد الان راني في الروتين هذا، عندي واحد الشهر مازال لازم نزيد نجربه مليح حتى ل 3 mois باش يبان. درت هذيك CeraVe تاع la peau sensible و la peau grasse et tout، ودرت هذه Uriage réparateur باش ت réparer لي شوية la peau تاعي، راهي في حاله. وزدت معاهم هذاك الماسك تاع دكتور راشيل، donc هذاك ما عندوش حتى اهميه، انا juste هذو نشريهم في المناسبات، يعني في عيد، في عرس، خطوبة، هكا نحب اني نوجد ون hydrater la peau تاعي مليح في الليل باش الصباح ان شاء الله كي ندير مكياج وجهي يخرج مليح. sinon ما همش تاع استعمال يومي، juste يوميا نستعمل CeraVe وندير بعدها هذه Uriage. CeraVe نغسل وجهي غير في الليل برك، و l'Uriage هذيك نديرها الصباح ونديرها في الليل. واللي سقسوني على l'écran total Daylong، راني ما نسيتكمش، كنت راح ندير عليها شورت ونسيتها complètement، ودرك تفكرت باش ندير عليها review. Daylong مليحة تهبل extrême، mais لازم اللي تحب انها تخرج عليها لازم انها تجددها. اللي يديروا نهار يديروا مرة واحدة في اليوم ماهيش راح تبان النتيجه، راح تكحل، راح يكحل شوية الوجه، donc de préférence تدار chaque 2 heures وتشد ما شاء الله. يعني la quantité اللي فيها 100 مليلتر راهي double تاع l'écran total الاخرين، تشد لك ما شاء الله، وراهي extrême كيف كيف كيما قلت لكم، يعني كيما نقولوا concentrée، ديري منها شوية برك تشد لك ما شاء الله. بالنسبة للسعر دارت 380، والصغيرة تاعها تاع 50 مليلتر هذيك دارت 280، donc تشري الكبيرة خير. ولا هنا خرجنا انا وبابا وخاوتي وريان اختي، رحنا عيدنا على la famille اللي عندنا لهنا في Alger. العيد هذا فوتناه في Alger، la première fois اللي نفوتو العيد الكبير هنا. فات مليح، يعني هو شوفوا العيد يحتاج العائلة. أنا نشوف إنه العيد يفوت bien كي تكونوا مع la famille وتفوتوا أوقات مع la famille et tout، mais normal أنا بالنسبة ليا كي نكون مع ماما وبابا مع خاوتي نعمة وفضل من عند ربي. وإن شاء الله الناس اللي متوفيين أمهاتهم أو آبائهم ربي يرحمهم وربي يصبرهم إن شاء الله ويعوضهم بأولاد وأزواج يكونوا هما العوض والسند ليهم. والله غالب، الموت راهي مكتوبة على كل واحد فينا، و l'essentiel نصبروا ونحتسبوها عن ربي، وهذه هي الدنيا، جيل يسلم الجيل وكلش يفوت والناس توالف. وعلى بالي الوالدين ما يتنسوش، ما ربي يهون على عبده بالصبر وبالناس، وهذه هي وتفوت. لهنا درت لكم شوية مقتطفات من الرحلة تاعنا لنا كي كنا مروحين حتى يعني للدار. وفي الليل حبيت نطيب هذول الستيك اللي مازالوا لي، قطعتهم بالشكل هذا وغسلته، وباش نجرب فيه واحد الحاجة شفتها من قبل، انهم يحطوه هكا في bol ولا في حاجة ويصبوا عليه الحليب. يقول لك الحليب يطري هذاك steak، malgré ما كانش قاصح ولا حاجه، mais انا حبيت اني نجرب ونشوف est-ce que الحليب صح ياثر على اللحم ويخليه يكون اطرى ولا لا. كيما راكم تشوفوا صبيت quantité حتى presque غطيته كامل وخليته يرتاح حتى هذاك اللون تاع الحليب كما راح تشوفوه تغير، يعني رجع احمر اللون تاع الحليب. ما علاباليش شحال خليته exact، mais c'est sûr خليته اكثر من ساعة parce que درتو شوية هكاك قبل العشاء بساعتين ولا je sais pas. خليته ارتاح شوية في هذاك الحليب، ومن بعد نحيته وحطيته direct في المقله تاعي كيما راكم تشوفوا. ومن بعد باش ان ندير التتبيله تاعو، درت تتبيله خفيفة. درت شوية تاع الملح، شوية تاع الفلفل الاسود، شوية تاع زيت زيتون. Normalement هذا ما كان، يعني التوابل ما كانتش توابل كبيره. وكنت حابة ندير الكليل، ما لقيتش عندي. اللي عنده الكليل يدير الكليل، الكليل يبنن les steaks واللحوم بصفة عامه. كيما في وصفة أخرى درتها جا يهبل، طيبت الستيك تاعي normal بزيت زيتون كيف كيف، ودرت كلش ودرت معاهم، خليته يطيب شوية، ومن بعد درت عليه الثوم ودرت عليه شوية تاع الكليل، تخليه يكمل يطيب شوية، ومن بعد تفرغي عليه ال crème fraîche وتخليه حتى يهز هذيك، يغلي اول غلوه، يبقبق برك، juste يبقبق، وتطفي عليه باش يبقى فيه هذيك la sauce، وتقدميه مع هذيك الارز. كما انا درت معاها الرز بالشعيريه، جا يهبل، بنين يهبل. Juste الغلطة الوحيدة اللي درتها اني كثرت شوية الكليل. انتي قلي شوية الكليل تاعك يجي top du top. كيما هكا بعد بنفس الخطوات هذه، غير وش كي يبدا هذا اللحم يتحمر تزيدي عليه كيما قلت لكم 3 سنات تاع الثوم، يكونوا كاملين، ما يتفرموش، تحطيهم برك من بعد تتنحيهم normal، وتطيشي معاهم الكليل وتخليه يطيب وتزيدي له ال crème fraîche. لا juste شويتو هكاك برك، درت معاه شوية سلطة بطاطا وتعشينا. كما تعرفوا الايام تاع العيد شويان وقليان وهذا مكان، ومن بعد باش ترجعي وتبدي تطيبي وتبدي، juste الايام تاع العيد نحسهم راحه، surtout الناس اللي يذبحوا ولا الناس اللي يشروا. هذيك هي، اي حاجة ديريها تتكل وتفوتي بالخفيف وخلاص. ولا هنا بديت نطيبو كما راكم تشوفوا، نخليه شوية نغطي عليه، ومن بعد نرجع له نعطي له تقليبه، نخليه شوية نغطي عليه وبعد نرجع له نعطيه تقليبه باش يطيب لي اللحم من الجهات الكل، وما نخليش حتى قطعه تاع لحم تكون ناقصه طياب تاعها ولا حاجه، باش يستوي الكل ومن الجهات الكل بالطريقة الصحيحه. كما راكم تشوفوا هنا بدا يطيب، juste تخليه ينشف من الماء، وهذا هو ستيك تاعنا. C'est simple comme bonjour. Juste برك حبيت نجرب الحكاية تاع الحليب هذيك، نشوف est-ce que صح يطري ولا لا، ونعطيكم النتيجة في آخر la vidéo. كملوا معايا الفيديو للآخر، وكان وصلتوا للدقيقة هذه اكتبوا لي في commentaire الدقيقة هذه اللي وصلتوا لها قداش، وقولوا لي كيفاش فات العيد، شكون اللي شرا وشكون اللي ما شراش. على بالي العام هذا ماشي الناس الكل شرت، الاسعار خياليه، وحتى تاع الاسبان انا الحقيقة ما نوثقش في اللحوم اللي يجيبوها من الخارج. الله غالب، ولفنا ان ناكلو غير اللحوم تاعنا، ما على بالناش هذوك واش كانوا يعلفوهم، ما على بالناش كيفاش كانوا معي، وين كانوا معيشينهم، كيفاش معيشينهم. يعني كيما يقولوا ما احنا على بالنا تاعنا ياكلوا من الزبله ولا ما على بال، يعني ماشي الكل يعلفوا بطريقة نظيفه، mais اللي نعرفوه خير من اللي ما نعرفوش. اللحم كان كيما هو، شوفوا الحليب ما اثرش فيه بتاتا، كيما هو. يعني التجربة كانت فاشلة بالنسبة لي أنا. كي طيبيه، كي ترنخيه في الحليب، كي ما ترنخيشو في الحليب، je préfère انك ما ديريهاش complètement باش ما يروحلكش هذاك الحليب هكاك برك. ولا هنا وصلنا لاخر la vidéo. لهنا خرجنا رحنا للقهوه. هذه troisième jour تاع العيد. فوتنا نهار كامل في الدار، ومن بعد خرجنا هكاك مع 6 العشيه، رحنا شربنا قهوة وكلينا سان سيباستيان اللي رجعت ادمان. ومن بعد فوت ال cosmétique، شريت مشتريات جديده. أرواحوا تشوفوا معايا ونوري لكم واش شريت. شريت هذا le masque تاع Dermactive، هذا باش نجربو، يقولوا بالنعناع مضاد لحب الشباب. كما قلت لكم les masques هذو راهم juste هكا كي تكون عندك مناسبة ولا حاجة ولا تحبي تدلي روحك. Des fois انا نحب ندلل روحي ونديرو ونتكا هكا ونبقى مرتاحة ونخلي هذاك الماسك على وجهي، juste. دلع للنفس. شريتهم à part يعني للمصداقيه، شريتهم لي ماما كامل. هذاك الماسك شريته لي 45,000. هذا l'huile de coco حبيت نجربه ونعطيكم رايي فيه. هذا كامل اول مره، اول تجربه. هذا زيت جوز الهند مكتوب عليه طبيعي 100%. le prix تاعو راهو prix صغير، à petit prix، mais مانيش شافيه exactement شحال. وشريت هذا le sérum تاع الشعر، كيف كيف راني ماني شافيه على ال prix تاعو. هذا Top Magic، مانيش شافيه complètement على ال prix تاعهم. شفيت غير على ال prix تاع الماسك 45,000 فقط، لكن رجعت وشفت ال prix une autre fois في ال cosmétique نرجع ونكتب لكم عليهم. سيروم هذا Top Magic راهو هايل ومجربته من بكري، وهذا ال coco l'huile de coco نجربه ونعطيكم رايي فيه. وبالنسبة للي سقسوني على les sacs، مازالت quantité قليلة جدا والالوان الكل مازالوا متوفرين، mais d'une quantité très limitée. اللي تحب تكوموندي تخلي لي commentaire ولا تروح للانستغرام تبعث لي direct message en direct وانا نعطيكم التفاصيل كاملة وتخيري معايا ال cadeau اللي راح تديه ونتفاهموا على سعر التوصيل. نخدم مع bureau DHD. وتذكير ولا تنويه، السعر تاع التوصيل راني مش انا نديه، راهو اللي يديه مكتب التوصيل يا البنات. وهكا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو، استمتعت بها معكم ياسر ياسر، وان شاء الله تكون عجبتكم ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. Bisous.